السلام عليكم خوتي، تحياتي كل ابناء وطني الغالي من الشمال الى الجنوب ومن الشرق الى الغرب، بلا ما نساو خوتنا اللي في الغربه. هذه اللي قلتها لهم، قلت لهم هذه تصفيه كاس العالم، هذه مش الا كانت سهله بات اهل كاليفي اهل كاس العالم، كون عندنا ماشي غير 4 بارتيسيباسيون كوب دي موند، on a plus que ça puisque je sais pas, il y a peut-être plus de 30 coupes du monde, 30 phases finales de coupe du monde, un truc comme ça, c'est pas depuis que la coupe du monde est née. Si on en a 4, c'est que c'est déjà très bien, mais c'est pas facile, c'est très très difficile de se qualifier à une coupe du monde. D'ailleurs, Mazalna, 2 gros matchs qui vont être très durs, qu'on soit tous d'accord et qu'on s'y prépare tous. Moi, je l'ai toujours dit depuis le premier jour, c'est l'objectif suprême. Aujourd'hui, si on n'était pas qualifié, ça aurait été un gros échec, et chacun aurait pris ses responsabilités, moi le premier. Donc aujourd'hui, les joueurs, je vous ai dit ça, je fais un peu la comparaison avec le match à la Côte d'Ivoire, le quart de finale contre la Côte d'Ivoire. Il faut passer par ces étapes psychologiques, c'est tout. Des fois أنا نخاف كي تلعب مع فريق entre guillemets ضعيف وتربح 4 5 6 8. احنا on a déjà marqué 8 buts, نخاف منها parce que des fois c'est un petit peu faussé. إلا تبغي تروح لكأس العالم ماشي en battant juste Djibouti. تبغي تدير نتيجة. هذا كلام الناخب الوطني جمال بالماضي، مثل ما قلنا لما تكلمنا بالامس وقلنا جيبوتي او النيجر وشو معيار. جيبوتي والنيجر مشو معيار، نربحوا ب8 ونربحوا ب5 يا ناس، راه مشو معيار، راهي منتخبات ضعيفه. الناخب الوطني بعد الندوه الصحفيه واش قال تغرينا ولا دخلنا في واحد الدوامه نتاع هذه ولا نتاع جيبوتي ضعيفه ونضربوا نفوزوا ب8. قال لك المقابلات هذه ما تساعدناش، ما خدمتناش. المقابلات هذه تاع اللي نفوزوا ب8 وبال5 ما خدمتناش، ضرتنا اكثر من نفعتنا. المضره نتاعها اكثر من النفع نتاعها. لان علاش عدنا نشوفوا ان المنتخب تاعنا وصل خلاص؟ لا، ما وصلش. لانه تفوز ب8 وتفوز بال5 وتظن في بالك باللي راك خلاص، راك في الطوب، راك في القمه. جيك بوركينا فاسو بالنقص العددي اللي عندها، يعني طاتنا درس كروي، درس في كره القدم. لعبت في ارضيه ميدان سيئه لينا وعليها، لكن هي حطت الكره في الارض وحنا ما قدرناش نحط الكره في الارض. الدفاع نتاعنا اللي يلعب كرات طويله بطبيعه الحال راح يمحي الدور نتاع زروقي. للناس اللي تقول زروقي ما بانش، زروقي ما يقدرش يبان لان الكرات كلها طويله، ما تلعبش كرات في الارض. وقتاش تعرف زروقي الدور نتاعو؟ لما الكرات تلعب في الارض. لما الكرات تلعب في الارض تعرف اسكو زروقي دار مقابله كبيره ولا دار مقابله مش كبيره ولا دار مقابله سيئه. لكن زروقي الكرات ما تلعبتش في الارض، الكرات لعبت في الهواء، وكرات العاليه اللي بداها اللي صراحه قلناها بالامس بالعمري. وانا مانيش ضد بالعمري كلاعب ولا هو اللي اعتذر ولا حاجه مليحه انه لاعب اعترف بالخطا نتاعو، لكن انا ما يهمنيش خطا اعتذر ولا ما اعتذرش. انا واش يهمني المستوى. غدوه بالعمري يرجع في المستوى نتاعو، يعني مانيش انا اللي نقول له ما تلعبش ولا الناخب الوطني ومسؤول. ان شاء الله يرجع المستوى تاعو، وان شاء الله نشوفه بالعمري نتاع كاس افريقيا. بالعمري انا صراحه ونقولتها ونعاودها، بالعمري كاس افريقيا احسن مدافع في كاس افريقيا، حب من حب وكره من كره، لكن مستوى تراجع. اللاعب اللي يغير عديد الانديه من الدوري السعودي الى الدوري الفرنسي اولمبيك ليون وثم يرجع يلعب في الدوري القطري، يعني تغييرات هذه تضر بطبيعه الحال. وايضا الاصابه، راجع من الاصابه ويشركوا الناخب الوطني هذه اللي ماهوش في كامل اللياقه البدنيه تاعو، ماهوش في كامل العطاء نتاعو. اذا بطبيعه الحال راح تكون اخطاء في التمركز، اخطاء في المراقبه، اخطاء في لعب، عوض انه يلعب كرات ارضيه او يلعبها مع الزملاء ويلعبها مع وسط ميدان يلعب كرات طويله. اذا الناس تقول زروقي ما دار والو، عاودوا شوفوا المقابله علاش زروقي ما دار والو. هل كور زروقي عطاوها المدافعين وخاصه كيما نقول مدافعين بالعمري ولا عطاو كرات في الارض؟ لعب كرات ارضيه ما كانش. لانه علاش؟ لانه كرات كرات طويله وعاليه. اذا اما جبل بالماضي قال الا واش قلنا؟ قال الحقيقه، قال لك احنا كنا متغرين في 8 وفي 5 وفي 4 وفي 6 مانيش عارف، هذه ما خرجتناش. ان جيبوتي والنيجر منتخبات ضعيفه، منتخبات
مجهر، ما نقولش مجهريه، نقول ضعيفه مع احترامي لها. هذه المنتخبات الضعيفه ما تقدرش تبني عليها وتقول باللي راني خلاص وصلت. ما وصلتش. لانه علاش؟ لانه لما جاتنا مالي جاتنا فزنا عليها بهدف بصعوبه وضيعت العديد من الاهداف. ايضا بوركينا فاسو ما قدرناش نفوزوا عليها في المغرب وما قدرناش نفوزوا عليها في بلادنا. يعني المنتخبات هذه مالي نقولوا منتخب تأهل، لكن المنتخبات هذه نقولوا متوسطه، ما نقولوش يعني السنغال او المنتخبات اللي عندها شعبيه كبيره او الكاميرون، او نقولوا منتخبات لا باس بها، ما نقولوش متوسطه، نقولوا لا باس بها. المنتخبات اللي لا باس بها هذه يعني فزنا عليها بصعوبه ضد المالي. وايضا صراحه ما قدرناش نفوزوا على بوركينا فاسو، بالنقص نتاع النجوم نتاعها، نقص العددي نتاع النجوم نتاعها. اذا علاش نقول دق ناقوس الخطر؟ صراحه لانه ما درناش احلال وتجديد، ما شفناش البدائل اللي قادره تعوض بالعمري، ما شفناش البدائل اللي قادره مثلا تعوض محرز ادم والناس لو يصاب، لاعب عطال بديل زفان. هدف اللي جاء في مرمانا ضد بوركينا فاسو كنا قادرين ندركوه سواء بالعمري، خاصه اللي خلى المهاجم بدون رقابه وسجل الهدف. اسباب ابعاد زفان ترجع للناخب الوطني، هو اللي يعرف، هو الادرى، هل خيارات تكتيكيه وخيارات فنيه او اللاعب مصاب. ما نعرف انا ما على باليش، انا ما نقدرش نتكهن نقول لكم متعمده ما نقدرش نتكهن، ما نقدرش نعرف. لكن لحد الساعه يبقى حليميه او مهدي سفان يقدروا يساعدوا رياض محرز في الهجوم، لان محرز بالامس بين 3 لاعبين، اين المساعده؟ اين الظهير الايمن؟ اين المدافع الايمن؟ اين بن عياده؟ وين راح دور بن عياده؟ تشوف اللاعب بين 3 لاعبين، اروح عاونه وخرج له باش يعطيك الكره وافونسي بها، ما كانش، ما دافعش، وايضا ما ساعدتش حتى في الهجوم. انا ما نمشي ندخل في الخيارات الفنيه، لكن علامات استفهام بالمستوى هذا. الامور كما قلت ونعاود، الامور لا تبشر بالخير، الامور صعيبه نوعا ما، خاصه كاس افريقيا. قلتها ونعاودها، على بالي ومتيقن ومتاكد باللي جمال بلماضي اخذ صوره واضحه انه يجب التغيير. من الاخر جمال بلماضي راح ان شاء الله في الاشهر هذه القليله القادمه قبل الكان راح يعمل، ما نقولش ثوره كامله، راح يعمل بعض التغييرات اللي صراحة الأحسن هو من يلعب في المنتخب الوطني. ثقتنا كبيرة في الناخب الوطني، نعرفوا أنه إنسان حيادي ما يجي حتى مع أي طرف، هو فضل يعني عنصر الخبرة، لكن الخبرة كما قلت لازمها اللعب مستوى ولازمها دقائق لعب، ولازمك تكون في لياقة بدنية جيدة. لكن لما تكون غايب بدنيا ولو حتى عندك الخبرة ما تقدر دير بها والو. الخبرة يجب لياقة بدنية. إذا مازال عندنا الوقت باش نصحوا الأخطاء باش نصحوها لازمنا المستوى العالي والزاد البشري، والمستوى العالي والزاد البشري هذا لازم يكون عنده مستوى جيد أو مستوى عالي مقبول، وإلا راح ندخل في مشاكل نحن في غنى عنها. إذا نتمنى التوفيق للمنتخب الوطني في كأس أفريقيا، وان شاء الله نتمنى له ايضا التاهل الى كاس العالم. اذا في الاخير ملتقانا مع مزيد من الفيديوهات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.